قلادة ليلو، الصياغة مالته كلش حلو. اذا تاخذين السوار وياه مالته اسوي لك بيه عرض خاص، يعني تاخذين قلادة وسوار، بس قلادة لا، سوار وقلاده يصير بيه عرض خاص. الليلو كلش حلو، يكون بيه لمعة من بعيد مبينة من تلبسيها برقبتك. هنا عندي قلادة كله ليلو من الكبيرة للصغيره، وبيه ماركة سيدي، والشغل ماله من جهتين. القلادة تكون عنقيه، يكون طيب مو ثابتة. اكو يجي يكون هيك محل وثابت ما يتحرك. القلادة هاي لا، شوفيها القلادة طيب كلش حلوة من تلبسيها ويا الفستان ويا البدلة، العروسة تلبسها. الاعراس هسه، الاعراس هاي العروسة تلبسها كلش حلوة، يقعد على رقبتها ويا البدلة البيضاء، تعطي لمعة. هاي الليلو موجود سوارها، موجود تراجيها هماتين. هنا أنا عندي قلادة ليلو تجي بس من الصفح وبيها عين، زنجير مالته ناعم ما ينقطع، لا تخافين عليه. الصياغة مالته كلش حلو، تكون عنقيه على الرقبة. تخيلي هاي القلادة برقبتك اللي انت لابسه فستان او برقبه العروسة، كلش حلو راح يقعد عليها، وبيها طوبات ذهبية مالتن لمعتها كلش حلو. هنا عندي قلادة تختلف عن هاي، هاي على طول الزنجير كله ليلو وطوبات ذهبية، شغله كلش حلو. زنجير يكون عنق على الرقبة بس كلش قوي ما ينقطع، لا تخافين عليه، هذا الزنجير كلش قوي. ومن هنا بيها زنجير حتى يتكبر يصدغر، وهذا القفل مالته. هنا عندي مختلف، يجي من نص القلادة طوبات ذهبية ناعمة وبيها ليلو ناعم. هنا ليلو ناعم، هنا ليلو اكبر من عنده. شوف الموديل والشغل مالته شلون حلو، زنجير مالته ناعم، عنق على الرقبة ما ينقطع، لا تخافين عليه. اذا تاخذين وياه هذا الاسوار مالتهن اسوي لك بيه عرض خاص. الاسوار مالته يتكبر يصغر، ايدك ناعمة ايدك خشنه يقعد على ايدك. هذا الليلو طوبات ذهبية يقعد ويا هذا القلادة، تقعد ويا هذه القلادة، تقعد ويا هذه القلادة. هذا لا، اسواره واحد. متوفرات عندي وبسعر كلش مناسب. دني الحجز تقدرين تراسليني على التيك توك، على الواتساب. متوفر عندي بالزعفرانيه بسوق الهواء عند هشام، توصيل بباب بيتك. تشوفين القطعة ما عجبتك رجعيها علي.